نجعل الذين آمنوا وعملوا الصالحات كالمفسدين في الأرض أم نجعل المتقين كالفجار. شيخنا، نحن في الجزائر كنا ندرس عند كل المشايخ في الجزائر، الحمد لله نجلس عندهم في الحلق لطلب العلم. بعض المشايخ ثبتت في حقهم بعض الأخطاء المنهجية التي فيها أدلة. الذي يتأصل محمد هادي هذا ما شيء قضية الشيخ محمد بن هادي، لا شيخ، هذه عندنا في الجزائر قضية أخرى. الأخطاء لأنه خطأ والصحبة تكمل. نعم يا خطأه. اي نعم شيخ. منذ أيام شيخ عندنا في الجزائر جابوا نصيحة من عندك يا شيخ. أنت قلت في النصيحة أنا اطلعت على أخطاء الشيخ فركوس والشيخ جمعة والشيخ الأزهر وأطالبهم بالرجوع عنها والتوبة أمام الناس. بعدين كتبوا أخطاء هؤلاء المشايخ. يا شيخ بالله عليك، نحن في حيرة في الجزائر، طلبة العلم والله في حيرة. الإشكال سمعنا صوتية لك قبل أشهر تقول من له خطأ يرجع وينصح بالتي هي أحسن. جزاك الله خير يا شيخ، هذه النصيحة. هذا اللي أقوله. الآن يا شيخ المشايخ الآخرون من جماعة الإصلاح ما واحد طلع نصيحة يا شيخ لهؤلاء حتى يرجعون على أخطائهم الثابتة في الصوتيات والفيديوهات وشهادة العدول، بل هم حتى أثبتوها بكلامهم. نعم شيخ. بلغهم سلام يقول لك الله نعم. ويبينون أخطاء هؤلاء يرسلوها لهم يتراجعون. بس يا شيخ هم عندكم كذا وعندكم كذا وعندكم. نعم شيخ. بس يا شيخ هم يصرون على عدم الرجوع. أخطاؤهم ظاهرة يا شيخ، الصوتيات موجودة. اي نعم. الأطراف كلها. اي نعم. أن يتراجع عن أخطائهم. نعم. ثم يتأخروا ويصيروا خليهم. يا كذبة، اتقوا الله في المسلمين. دمرتم الأمة وخالفتم بين قلوب أبنائها وصيرتموها إلى الحزبية البغيضة. رأيي دائما توجيهي لمن يدعي السلفية أن يتراجعوا عن أخطائهم من كل الأطراف. طيب نعم. وأن يتأخروا ويصيروا خليهم واحد. نعم. أبلغهم هذا الكلام. أبلغهم. ما عندي سيف ولا سيف. نعم. عندي نصائح. نعم. بارك الله. نعم. فأنا أنصحهم بهذه النصائح أن يتقوا الله عز وجل في أنفسهم. نعم. ويتراجعوا عن أخطائهم. نعم. ويتآلفوا وتكون كلمتهم واحدة. نعم. وكلمتهم عالية. نعم. ينفع الله بها الناس بارك الله فيك ويدفع عنهم بالشر بارك الله فيك. بس شيخ أنت لما أرسلت رسالة هي نصيحة للشيخ فركوس والشيخ جمعة والشيخ أزهر حتى يتراجعون عن أخطائهم، السلفيين في الجزائر قالوا أخطاء الجماعة الأخرى. نحن نطالب بالإنصاف فقط. يعني أخطاء الجماعة الأخرى. يقول لك ليش الشيخ ربيع ما قدم نصيحة لهؤلاء ونصيحة لهؤلاء حتى الكل يتراجع ويجتمعون. أنا ناصح كل الأخطاء من الأطراف كلها يرجعون. هذه نصيحتي دائما. أنا أطالب الأطراف كلها بالتراجع. فالذي يقول أن أنصح جهة وأسكت عن جهة هذا كذب علي. ما شاء الله يا شيخ. بارك الله فيك. والله يا شيخ فأنا أنصح الأطراف كلها بالتراجع عن أخطائهم لأنهم غير معصومين. يتراجعون عنها ويتوبون إلى الله عز وجل. ثم يتآلفون. هذا ما يجي. ولا أقبل لهم هذه الدعوة. هذا الذي عندي. نعم يا شيخ. ولا أغير رأيي في هذا الموضوع. نعم شيخ. وطالب من عنده خطأ أن يتوب إلى الله منه ويعلن توبته ثم يتآلفون. مثل هذه كلها. الجدد اشترك الآن في القناة ليصلك الجديد بالضغط على الزر الأحمر أسفل القناة مع تفعيل الجرس، ولا تنسوا دعم المقطع بلايك. شكرا لكم جزيل الشكر.